السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعيني مشاهديني، يا رب كلكم تكونوا بخير. عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. جبنا بقى الكتاكيت زي ما احنا شايفين اهو، بعد ما غيرنا المية بتاعت العسل حطينا لهم مضاد حيوي اسمه بان فلاور، والدكتور قال لي 20 نقطة في المية على لتر مية اهو. هنحطه لهم 3 ايام يا جماعة. وقال لي بقى نحط لهم رافع مناعة بالليل، يعني ده صباحا، رافع المناعة مساء. دي زي ما احنا قلنا كتاكيت جميز. اهم حاجة ننضف لهم على طول ونشيل الفرشة وننضفها.
اللمبة برضو زي ما احنا شايفين حطينا برضو اهو، كتاكيت ما شاء الله مفرطة اهي على بعض، مش على بعض اهي، بعيد عن بعض.